السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. خوتي احنا واش نقول لكم، احنا الجمعة دائما انا حالين وحالين على رجالكم. الناس اللي طلبونا داونا في اليوتيوب في الصفحة، طلبوا داونا les commentaires، احنا رانا في خدمتكم. الادارة اللي يخدموا في الادارة قلنا لكم باللي الجمعة دائما نفتحوا على رجالكم. وخوتي راح نقول لكم واحد الكلمة، ناس الشرق اللي كنت عندكم، راني لحقت، راني في المحل واني في القليعه، ويكثر خيركم على واش نقول لكم، ما صبتوا وين تحطونا، وهذه داركم الكبيرة وزرتكم في داركم الصغيرة، ونطلب منكم و surtout الحاج تاع سكيكدا ان شاء الله باذن الله. اليوم الفيديو تاعك اليوم نطلقوا ان شاء الله، وحنا رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. زورونا في اليوتيوب في الصفحة وانا في الخدمة، وسلام.